Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. إذا في هذه الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا la suite ديال les cyanobactéries وغادي نشوفوا بالضبط la cytologie, la reproduction et l'écologie. On commence par la cytologie. إذا لا cytologie هي الدراسة ديال لا سيلول، يعني لا سيلول مناش كتكون، داكوغ دو كوا إلي كونستيتوي لا سيلول. دونك بوغ لي سيانوباكتيري لا سيلول ديالهم من برا حتى لداخل كتكون من اون غان ميوسيلاجينوز، داكوغ اللي هي تري ريش اون نون، يعني فيها بزاف ديال الماء، سوفون ايبيس غالبا ما كتكون عريضه، دون ا توت لا كولوني اون كونسيستانس جيلاتينوز. كيف ما قلت في الفيديو اللي فات بان لو تريكوم اللي كيكون لو فيلامون ديال لي سيانوباكتيري كيتكون من بليزيور سيلول، داكوغ، وكل سيلول عندها لا غين الخاصه بها. ملي كيتجمعوا ان انصومبل دو سيلول حتى لي غين ديالهم كيتلاحموا وكيعطيونا واحد التناسق اللي هو هنايا لا كونسيستانس جيلاتينوز. ابري لا غين كاينه لا باروا. هاد لا باروا كتكون من لي بروتيين يعني البروتينات، لي ليبوبوليساكاريد يعني ليبيد بلس بوليساكاريد. لي ليبيد هما الدهنيات ولي بوليساكاريد هما ان تيب دو غلوسيد، داكوغ. اي دو لا ميغايين هي واحد الماده حتى هي كتكون في لا باروا كتسمى اوسي لا بيبتيدوغليكان. ابري لا باروا كاينه لا ممبران بلاسميك كي راه في الاس 1 درنا ليها توت ان شابيتر كاين في البوليكوبيي. دونك هنايا كتكون بيان سور من لا بيكوش ليبيديك و لي غليكوبروتيين. وشي لي بروكاريوت ال جو ان رول دون لا ريسبيراسيون. بالنسبه لا ممبران بلاسميك راه عندها بزاف ديال الادوار في كاع لي سيلول، ولكن خاصه عند لي بروكاريوت عندها واحد الدور مهم في التنفس، داكوغ. لو كروماتوبلازم، هذا لو كروماتوبلازم كاين على بلاص دي بلاست. هنا لي بلاست كيف ما قلت في الفيديو اللي فات بان لي سيانوباكتيري ما عندهمش لي بلاست، و اون جينيرال بالنسبه لي بلاست راه عندنا ثلاثه الانواع، داكوغ. هما منهم من بينهم كاين لو كلوروبلاست. هاد الكلوروبلاست كيكون في الوسط ديالو واحد لي تايلاكويد، داكوغ، هما اللي كيديروا لا فوتوسانتيز. هنايا بالنسبه لي سيانوباكتيري ما عندهمش لي بلاست، دونك بلاص عوض لي بلاست كاين لو كروماتوبلازم، هي واحد لا زون كتكون في الجنيبات ديال لا سيلول كيكونوا فيها لي بيغمون. وهاد لي بيغمون هما لا كلوروفيل ا ولي بيغمون اكسسوار اللي هما دوك لي بيغمون فيكوبيلين اللي شفنا في الفيديو اللي فات، داكوغ. كاين اوسي لو سنتروبلازم او لو نيوكليوبلازم. دونك هنايا بالنسبه لي بروكاريوت راهم ما عندهمش ان فغي نوايو، دونك كاين غير في الوسط ديال لا سيلول في لو سونتر ديالها كاين واحد لو نيوكليوبلازم كيكون فيه لا دي ان. ها هو الشكل ديال لا سيلول ديال السيانوباكتيري. دونك هذه لا بروميير، هذه لا غان ميوسيلاجينوز، هي هذه راه قلنا راها فيها الماء بزاف وكتكون غالبا عريضه كيف ما كتشوفوا ليبيسور ديالها. ابري كاينه هذه لا باروا، دونك هذه هي لا باروا، داكوغ. هذا ان كاربوكسيسوم. هذا الكاربوكسيسوم شنو كيدير؟ هذا واحد لو كومبارتيمون صغيور كيكون في وسط لا سيلول، داكوغ. هذا لو كومبارتيمون اشنو كيدير؟ كيكونوا فيه واحد لي زورمون، داكوغ، اللي كيكونوا كيساعدوا في لا فيكساسيون دو كربون، ولا فيكساسيون دو كربون راه ضروريه وداخله في لا فوتوسانتيز. هادو سو سون دي غريس، داكوغ. هادو واحد لي غريس هما لي ليبيد، داكوغ، يعني الدهنيات. هاد لي غريس هادو راهم كيكونوا كيلعبوا الدور ديال الغازير، يعني غير حتيات هنايا حتيات ديال لا سيلول. هذا هو لو كروماتوبلازم كنسميوه اوسي تايلاكويد. دونك هذا لو كروماتوبلازم هو كيكون فيه لي بيغمون باش كيديروا لا فوتوسانتيز. هادو دي فاكيول غازوز غادي نشوفوا ابري الدور ديالهم. وهذه هي لا ممبران بلاسميك، راه هي ابري لا باروا كتكون، داكوغ. هذا هو لو سنتروبلازم كيف ما كتشوفوا سنتروبلازم، وهذا هو راه هو لا دي اللي فيه. وهادو سو سون دي ريبوزوم، داكوغ. دابا غادي ننتقلوا لا reproduction. إذا لي cyanobactéries se reproduisent par voie asexuée. دونك كيف ما قلت لكم بان لي cyanobactéries كينقسموا ولا كيديروا لا reproduction asexuée، داكوغ. ومن بين لي مود اللي كيديروا هما اولا لا سيسيباريتي، ثانيا لا fragmentation، puis la reproduction asexuée par des cocospores. وغادي نشرحوا كل وحده على حده. نبداو بلا سيسيباريتي. دونك هاد لا سيسيباريتي هادي c'est une division binaire des formes unicellulaires. يعني كتكون عندنا واحد لا سيانوباكتيري فيها اون سول سيلول، داكوغ. وهذيك لا سيلول بوحدها كتنقسم على جوج وكتعطينا دو سيلول في ايدونتيك على سيلول مير. دو سيلول في اللي هما بحالهم بحال لا سيلول الام ديالهم. ها هي كيفاش كتسمى هاد القضيه هادي. دونك عندنا هنايا واحد لا سيلول ديال سيانوباكتيري، داكوغ. في الداخل كاين لا دي ان ديالها. ابري هاد لا دي ان كيتدوبليكا يعني كيتدوبل على جوج، داكوغ. و ابري لا دي ان كينقسم على جوج، كل واحد كيمشي في جهه.
هذه كتسمى لا ديفيزيون ديال ADN. عاد ابري كتجي لا سيتودياريز اللي هي لا ديفيزيون دو سيتوبلازم. دونك كل ADN كيشد معاه ان بو سيتوبلازم وكيعطينا اون سيلول في. دونك هنايا عطاتنا اون سيلول مير، عطاتنا دو سيلول في اللي هما بحال لا سيلول مير. داكوغ. دونك هذه هي لا سيتيباريتي. ابري كاينه لا فراغمونطاسيون. Donc, chez les formes filamenteuses, en conditions favorables, des fragments pluricellulaires de filaments ou hormogonies se détachent pour donner un nouveau tal. هذا نشرحو هادشي بان شيما. دونك هنايا قلنا بان افون دونك هنايا بالنسبه للسيانوبكتيري قلنا لي فورم فيلامونتوز ديالهم ملي كتكون الظروف يعني مناسبه، هذاك لو فيلامون اللي هو طويل كينقسم لدي بوتي فيلامون اللي كنسميوهم دي زورموغوني، وكل واحد كيبعد كيكبر بوحديتو وكيشكل ان نوفو طال كيف ما كيوضح هذا الشكل هذا. دونك هنايا عندنا هذا فيلامون كبير. داكوغ. او نيفو ديال هاد لي زون هادو غتوقع واحد لا سيباراسيون وكل فراغمون غادي يخرج بوحديتو. داكوغ. هادو كيتسموا لي زورموغوني وكل واحد فيهم غادي يكبر بوحدو ويعطينا ان نوفو طال اللي هو كيشبه الطال بارون. داكوغ. كيف ما كتشوفوا هاد الهوموغوني راه بلوري سيلولار يعني فيه بزاف ديال السيل. دونك فاسي باغ اكزومبل 1 2 3 4 ديال السيل باغ اكزومبل في هاد الهوموغوني هذا. داكوغ. فوالا. دونك هاد لا فراغمونطاسيون هادي كيمكن تكون فاسيليتي باغ واحد لي سيلول اللي هما لي نيكريدي سيلول ليزونتريس او لي ستيروسيست. هادو في هاد لي بارتي هنايا ديال السيباراسيون يمكن يكون عندنا دي سيلول نيكريدي او لا دي سيلول ليزونتريس او لا دي ستيروسيست. هادو كيسهلوا العمليه. داكوغ. دابا غادي نشوفوا la reproduction par cocospore ou bien les spores asexués. Donc cette division se fait soit à travers des spores unicellulaires appelés cocospores qui peuvent être des endospores ou des exospores ou à travers les akinètes. غادي نشرحوا هادشي مزيان. دونك هنايا قلنا بان هاد لا ريبرودكسيون هادي كيجيو عندنا واحد لي سبور اونيسيلولير، لي سبور كتكونوا ابواغ وحيدات الخليه. داكوغ. هادو كيكونوا يا اما داخلين او لا خارجيين. داكوغ. او لا على حسب اترافير لي زاكينات. داكوغ. وغنشرحوا هادشي دابا. نبداو اترافير لي زاكينات. دونك هنايا en conditions défavorables, certaines cellules végétatives accumulent beaucoup de réserves pour donner des spores résistants qui sont les akinètes qui par germination donnent de nouveaux tals. Donc هنايا بالنسبة لقلنا بأن لو تال دي سيانوبكتيري شنو فيه 3 types de cellules. كاينين لي زاكينات، كاينين لي هيتيروسيست، وكاينين لي سيلول فيجيتاتيف. هنا بالنسبه ملي كتكون الظروف غير ملائمه نهائيا هادوك لي سيلول فيجيتاتيف كيجمعوا بزاف ديال الاحتياطات وبزاف ديال الغازيرف، وهادوك لي سيلول فيجيتاتيف كيتحولوا لي زاكينات. داكوغ. في لي كونديسيون ديفافورابل يعني في الظروف الغير ملائمه لي سيلول فيجيتاتيف كيتحولوا لي زاكينات. هاد لي زاكينات راهم دي سيلول او ميم طون دي سبور اونيسيلولير. هاد لي زاكينات راهم كينفصلوا على الطال وكيكبروا بوحدهم كيعطيونا لو نوفو طال كيف ما كيوضح هاد الشكل هذا. دونك هذا واحد لو طال داكوغ كبير، وهذه واحد لا سيلول اكينات. هاد لا سيلول اكينات راه كانت ديجا واحد لا سيلول فيجيتاتيف. داكوغ. وتحولات لاكينات. هاد لاكينات هذه راه كتنفصل على الطال ديالها. داكوغ. كتجي هنايا وكتكبر. دونك كتكبر بشويه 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 وكتستكمل لي زورغان ديالها حتى كتشكل لنا ان نوفو طال. دونك راه كتنقسم انقسامات حتى عندنا واحد ان نوفو طال اللي هو كيشبه لو طال بارون. داكوغ. ثانيا اترافير لي كوكوسبور. دونك هنايا كيف ما كتشوفوا عندنا يا اما اترافير لي زوندوسبور او لا اترافير لي زيكسوسبور. دونك هنايا كيف ما كتشوفوا هذا راه واحد لو طال. داكوغ. هذا الليموني هذا راه هو لو تريكوم ديالنا اللي هو ان انسومبل دو سيلول، وهذا اللي بالزرق راه لاغين. داكوغ. هنايا هذا لو تريكوم هذا يا اما كتوقع له واحد لا فراغمونطاسيون هو كينقسم بوحديتو وكيعطينا لي زيكزوسبور. هاد لي زيكزوسبور كينفصلوا عليه وكيكبروا كل واحد بوحدو كعندنا دي نوفو طال سوا اترافير هاد لي زوندوسبور. هنايا عندنا لو طال ديالنا هو هذا، ها هي لاغان بالزرق، هادو اللي موني كلهم راهم دي فيلامون. راه لو فيلامون ديالنا هذا راه لو تريكوم يعني كل وحده راه سيلول. هاد لي سيلول هادي مثلا هادي واحد لا سيلول مير كتحول لسبوروسيست. سبوروسيست يعني فيها لي سبور. هاد لي سبور كيكونوا راهم اوندوسبور كيخرجوا وكل واحد كيكبر بوحدو وكيعطينا ان نوفو طال.
دابا غادي نشوفوا ليكولوجي يعني المكان ديال العيش او الاماكن اللي تقدر تعيش فيها لي سيانوبكتيري. دونك هنايا باش لي سيانوبكتيري تعيش فواحد الاماكن معينه خاصها واحد الظروف تحقق ليها. دونك لي كونديسيون فافورابل بور لو ديفلوبمون دي سيانوبكتيري هما يعني الظروف الملائمه باش تكبر واحد السيانوبكتيري بطريقه هي مزيانه. اول حاجه اونو ريش اون نوتريمون، كيكون واحد الماء بيان فلتري كيكونوا فيه لي نوتريمون يعني مغذيات اللي هما لازوت والفوسفور ضروريين للتغذيه ديال لي سيانوبكتيري. داكوغ. ثانيا دي تمبيراتور اسي الفي، يعني لي سيانوبكتيري اللي كيتحملوا جميع الظروف القاسيه وضروري خاص يكون عندهم واحد التمبيراتور اللي هي كبر من 20 دوغري سلسيوس باش يعيشوا. دونك هما كيتحملوا تمبيراتور تري فورت. ثم دي فون فابل يعني تكون الرياح منخفضه. داكوغ. هنايا بالنسبه لهاد الرياح منخفضه في حاله ما كانت كتعيش لي بكتيري خارج الماء راه مفهومه شنو هي الرياح تكون منخفضه. الا كانت كتعيش في الماء راه هنايا هاد لي فون فابل يعني داك التيار ديال الماء ما خاصوش يكون مجهد بزاف. داكوغ. remarque دونك هنايا لي سيانوبكتيري راه فيف دون تو لي ميليو اكواتيك، يعني كيف ما بغى يكون هاد لي ميليو اكواتيك يعني كيف ما بغى يكون هاد الوسط المائي راه تقدر تعيش فيه لا سيانوبكتيري كيف ما كانوا، اما سواء لي زو سالي يعني المياه المالحه، لي زو دوس يعني المياه العذبه، او لا لي سوماتر يعني هما المياه اللي نص نص ما مالح ما حلو المهم بيناتهم. داكوغ. دونك دابا غادي نشوفوا لا نوسيون دو فلور دو و بلوم. دونك هادو راهم داخل مع السيانوبكتيري غادي نشوفوا شنو كيعني. Parfois, les cyanobactéries se regroupent à la surface de l'eau formant un tapis, ce sont les fleurs d'eau ou bloom. Donc les cyanobactéries بعض المرات كيكونوا في وسط الماء داكوغ وكيطلعوا على سطح الماء وكيشكلوا واحد بحال الشكل ديال الزربيه كيتسموا لي فلور دو، حنا كنقولوا ليه الخز. داكوغ. راه كيكون خضر. داكوغ. هاد لي فلور دو اللي هما هادو دونك فوالا هذا هو الخز. هاد لي فلور دو هادو كنسميوهم اوسي بلو. داكوغ. كيفاش جاو هاد لي فلور دو هادو؟ جاو من واحد لا بروليفيراسيون ماسيف، يعني تكاثروا لي سيانوبكتيري بزاف في داخل ديال الماء. داكوغ. وغادي ابري سويفي دون فلوتابيليتي، يعني هاد السيانوبكتيري راهم تكاثروا تحت في الماء وغادي يطلعوا لسطح الماء غراس هادوك لي فاكيول غازوس ديالهم. دابا قلنا بان كاينين في لا سيلول دي سيانوبكتيري فيها واحد لي فاكيول غازوس، هادوك لي فاكيول غازوس ديال الضوء ديالهم هما ils font flotter لي سيانوبكتيري. دونك قلنا لي سيانوبكتيري كيتكاثروا تحت الماء وغراس هادوك بفضل هادوك لي فاكيول غازوس كيطلعوا الفوق سطح ديال الماء وكيشكلوا لي فلور دو اللي هما الخز. بالنسبه لهاد لي فلور دو هادو راه يقدروا يكونوا سامين. داكوغ. واحد التجربه دارها واحد العالم قال لك بان مثلا هاد الخز هذا غدير في يدك مثلا. داكوغ. غتخرج يدك من الماء غيطلع معاك هذاك الخز في يدك. الا كنتي غسلتي يدك في الماء غير بطريقه عاديه يعني غير غسلتيهم هكا وتحيد كلشي هادوك راهم كيتسموا راهم دي زالك. داكوغ. ولكن الا ما تحيدش راهم دي سيانوبكتيري وراه كيكونوا تماك غالبا كيكونوا توكسيك. دونك سالينا لا فيديو ديالنا. اذا دابا كملنا لي سيانوبكتيري. في الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نشوفوا لي زالغ اوكاريوت. بون كوراج اي بون شانس.